الحنة واش ممكن نزيد ليها خليط من الزيت؟ هنا كاين عندنا زيوت نباتيه وزيوت اساسيه، الامر كيختلف. السؤال الاول هو انا شنو بغيت ندير بالحنه؟ هذيك ال mélange اللي درت، الخليط اللي درت انايا ديال الحنه، انا شنو بغيت ندير به؟ او الهدف ديالي من ديك الخلطة اشنو بغيت ندير بها؟ هنا واش بغيت نصبغ انا الشعر، او بغيت نغطي الشيب، او لا بغيت ندير ماسك، او لا بغيت ندير حنة علاجيه؟ لان الحنة هنايا باش نرجعوا حنايا للطبيعة ديالها والموسم ديالها والدور العلاجي ولا القوة العلاجية اللي عندها، مرتبطة مع الموسمية ديالها. فهنا الحنة دائما كتوجد، الموسم ديالها كيكون في الربيع، وغالبا سبحان الله مع الموسمية الاشياء ولا النباتات اللي كتكون موجودة في الربيع كنستهلكوها في الفصل اللي من موراها، والفصل اللي من موراها تيكون فصل الصيف، تيكون سخون، تيكون حار. فالحنه عندها الدور انها كتبرد هذاك الحرارة اللي كتكون في الراس. ولا غادي نقلبوا في التقليدية الاصيلة ديال زمان، ولا حتى في المناطق اللي تيكون فيها، وسبحان الله المناطق، نعاود ندخل هنا، المناطق اللي كتكون فيها الحنة تكون مناطق اللي حارة، اللي الطقس ديالها حار، سخونه، كتوصل الحرارة ديالها تقدر حتى 50 درجه. وراه وريتكم في الطريق فاش كنت، راه هاد الحنة ديال انيف، وهاد انيف راه تقريبا المهم في الجنوب الشرقي، والمناخ ديالها في الصيف راه من شهر 6، 6، 7، 8 راه الحرارة قوية بزاف، مناخ جاف وحرارة. هاد لا غينا نرجعوا نفكروا حنا غير بالفطرة ونفكروا كيف تنقولوا بدماغنا، غادي نعرفوا بانه الحنة كتبرد، يعني ما هي ماشي كتسخن، بالعكس كتبرد لينا الراس. وحتى اللي كيكون عنده الشقيقة ولا تيكون عنده ديك كيحس راسو بحال فيه البارد ولا، فاش كنقولوا كتبرد يعني كترمم لينا هذيك يعني المشكل او داك الالام اللي كتكون نحسوا بها فوق الدماغ ديالنا. داكشي علاش في العلاجات الطبيعية دائما في الخلطات، سواء زيتيه نباتيه او لا حتى في الخلطات اللي كتكون بالاعشاب، دائما كنركزوا على البلاصة اللي فوق الدماغ، ولانه اي حاجة كنستعملوها راه كدوز لينا على عبر المسام الى الدورة الدموية الى اخره. فهنايا المسالة انا دويت على هاد المسائل كاملة غير باش تفهموا، باش تفهم طبيعة هاد النبته، باش تولي عندك الاستيعاب بانه راه غادي نستعملها كذا وكذا وكذا. النقطة الاولى بالنسبة للحنه او طبيعة الاوراق ديال الحنه. اوراق الحنة حنا كنديرهم غالبا فاش قلت لكم على النقطة لانه بغيت نصبغ الشعر ديالي، هاد المركبات او هاد الاصباغ اللي كاينه في اوراق الحنة هي طبيعتها كتخرج في الماء، يعني كنسموها hydrosoluble، يعني هاد المادة خاصها وسط مائي، او عفوا هاد المواد او المركبات هذه الكيميائية اللي فيها خاصها وسط مائي باش تعطيني داك اللون. الا درت وسط زيتي ما تعطينيش، الا درت وسط زيتي يعني الا خلطت الزيت من الاول مع في الخليط ديال الحنة ما تعطينيش داكشي. علاش هنايا كيبقى دائما كنحترموا الطبيعة ديال النبته. هاد الطبيعة ديال النبتة كتبغي الماء، فانايا في الخلطة ديالي غادي ندير الماء هو الاول حتى تخرج لي هذوك المواد الفعالة اللي فيها في الماء، عاد يمكن لي نزيد انايا مثلا ممكن نزيد الزيت، ما كاينش مشكل. هنا الا بغيت مثلا ندير ماسك، هنا غيولي كنخرجوا يعني كنخرجوا من كونها غادي نديرها مثلا كصباغه، غادي انني نديرها ماسك.